شباب، اكو مكان خرافي تروحون وياي؟ شو مكان ايش؟ حلو؟ اي مكان خرافي هناك بالجبال، تروحوا له؟ يلا تعالوا تعالوا يلا صعدوا قدام بطيارتي، انا اوديكم طيارتي. يلا لا، صعدوا شو صعدوا. الطياره مالتك مو حلوه. شنو؟ قديمة. ايش بيها؟ قديمه صارت هاي. بس حلوه ما بيها شي والله. شوف والله ما بيها شي. لا، اكو عندنا عسكريات الحلوات. ها اي لا، هاي مو حلوه. منين نجيبها؟ مرتضى متندل. عندل بس شو أوكي. ما مشتريها، شلون ناخذها؟ نبوق يا عادي أخوي. نبوق. اه شنو إي، ناخذها بوق بالغصب حلو. احنا. يلا امشي يلا امشي. قدام. يلا يلا مستعدين. يلا يلا قدام تعال. شنو؟ يلا جاي. يلا شلون نسوي مهمه اليوم؟ يلا شباب جاهزين العملية؟ بدلين ملابسنا. إي نعم، تمام جاهزين. تمام تمام. أكيد. لا يلا نشوفكم. يلا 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 صعدوا بالسيارات. يلا وين السيارة؟ وين سيارتي؟ هاي سيارتي من انا يجي سيارتي جاي؟ الكورمة الصفراء. يلا قدام. يلا كركي. طبعا راح نروح نسوي عملية. شنو سيارتي بنص الشارع؟ صدق كذب. مصطفى كل واحد اركب. منو ما يجي حد ياخذ يركب؟ سيارته. مو اني اصعد كركي اصعد. تعال يلا قدام. السيارة ما تمشي ما تمشي السيارة. تعالوا نسيت احط لها بنزين. لا بيتر لا، نسيت احط لها بنزين. خلاص صعد وياكم. كل هذول بيتر. كسر الباب. لا صبر انتظروني. يلا روح. يلا جاهزين كنا بالسيارة التاكسي. طبعا حطيت لون سيارتي اصفر على مود ما حد يشك بينا. تاكسي شوف شلون. ذكاء. شوف دي عندنا عملية هيك نسوي سيارته صفرة. سبحان الله. اي راح نلتقي بناس ينطونا فلوس يعني، وتصير احداث ومواجهات يعني. فيلا ليتس جو. يلا سوق حماس. روح بيتر روح. منو قاعد يمي؟ بيتا شنو هذا بيتا؟ مرتضى قاعد يمي. هشام عرس وجهك. رايحين عرس مو. شنو هذا وجهك؟ هلو مرتضى قال لا. اوكي بيتر سوق زين. وصلنا المكان. اوكي يلا شباب كل واحد مكانه، كل واحد يتخذ مكانه. انا بودي جارد. اوكي يلا انا وين؟ انا اصعد فوق. طبعا شو اسمه، مرتضى ماخذ دور اللي يشتري، وكركي البودي جارد مالته الحمايه. انا مصطفى نصعد فوق. نصعد ما فوق. يتكبرون. اي احنا هيك نراقب. نراقب. ثقلوا انتم شخصيات ولابسين يعني ملابس رسميه. ثقلوا. اطلع سلاح. اقول لكم ثقلوا. يحتاج اطلع قاذفه لو لا بيتر بلا قاذفه شوي غير شوي. بودي جارد اتعنق شوي وانا اني تتعنق؟ اتعنق. هاي هذاك الطياره. بطلقه. هذاك بطلقه من يمي. يلا وينهم؟ متصلين بيهم قبل شوي قلنا لهم تجون هنا. هذول شلون وين يدورون على صاحب؟ المواعيد؟ ما يدري انت تعالوا. تو وين بيتر؟ خل اطلع لهم. هذا أنا بيتر. شوف. هلو هلا تريد طلقه. يلا اوكي يمكن اجوا يمكن هلا بيهم. اجوا هلا بيهم. سكت اقال ايش احد اجوا هلا بيهم. مو ترمي بيتر، لا ترمي طلق، لا ترمي. لا روحوا لهم رحت لهم يلا برتضى كفو. هلا مدام. يا ابو يا هلا مدام. مدام. هلا خاله. قال نسمع ايش تحكي. اساس نفتهم. اوه صحيح. اوه حكيش كلام صحيح. يا يس. هالجنطه بها مصاري. خلنا نقتلها وناخذ. شوف بعوج مرتضى. انت شنو وجهك؟ شو وجهك؟ شاي يا ورع. شو هاي؟ يلا ايش قاعد تسولفون؟ يلا فضوها. يلا سوا صف مرتضى. سوا صف. اوي اجوا. يلا استعدوا. يلا اف بي اي طلعوا اسلحتكم. يلا بيتر جاهز. اف بي اي بكل مكان. بس بعد السكتش يمي. يلا يا يلا اجوا. الله اكبر. موت. هاي شنو قصف. موت. الله اكبر. موتوا. وينك تعال. الله اكبر. موت. اجلد. يلا حلو. موت. صار اكو قصف يا شباب. اي قصف. شلون لعبت؟ موت. من اللي يقصف؟ اوكي الفرع فارغ. واحد. هي حمود. انفنتوري سناكس وكله. اوكي فول دمي. يلا جايكم. وينكم؟ الفرع وينك يلا يا الفرع. شباب. اوكي حلو. كفو شباب كفو. كناهم اكل. بعد واحد راح جوعان انت شنو؟ جا واحد من هناك.
يلا الفرع انتبهوا عليه، الفرع انتبهوا عليه. الفرع الفرع يلا وينكم؟ من يدخل أوكي، من جهاد. الفرع؟ هذا موت. فرعنا، دبسيزية اوكي. فرعنا. ها بعد ما ميت. موت لك. اوكي بيترك ذاك بيتر خلص عن الغداء. موت. قتلته. موت يا اخي. تقريبا خلصت يا شباب. ايه موت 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 موت. حلو حلو حلو. بعد واحد موت موت موت. اوكي اوكي. العدة جسمه خليه ياكل خليه ياكل. جنت اخذت منو اخذتها؟ أخذها؟ من الفرع الفرع اخذت الجنطة؟ حلو حلو حلو. طيب. راح يجون من الفرع، اجوا من الفرع، اجوا من الفرع، بالخريطة اوكي. اجوا من الفرع. قتلوهم قتلوهم. لخت اي بيتر خاف قلت له كفو. يلا يلا. جاك مصطفى من الباب الرئيسي. ما يخالف خليهم. هو شنو؟ موت. اوكي هاي الاول. هاي الثاني. خلصت أوكي. الصواريخ، خلصت الصواريخ. خليجون وينهم؟ اوكي هذا اجا. موت. اوكي. دنق. الفرع ما بي احد. حلو. اوكي. انا حموت. اوكي بس خل اقتل. انتحرت مرتضى عاش ايدك. يلا مشكلة بعد عندنا روح لا انا اسمع بعيد. يلا تعال اوكي. ثواني بس خل اكل جوعان. تقريبا فرعي خلاص. اكو واحد تقريبا. بالباب الرئيسي. انتبهوا. اوكي. تعال شباب. ها خلصوا. بس خلينا ناخذ الجنطه. انا ما ادري شنو عندي جنطة عندي. يلا خلينا ناخذ تقريبا خلصوا. سيارة واحدة. تعال هاي القامزة تعالوا. تعال سيارة قامزة. قاعد اخذها. لا هاي بيتها وين ما تمشي مخلصة بنزين. قاعد وين هنا مصطفى؟ شوفوا لنا سيارة تمشي. مرتضى شوفوا لنا سيارة تمشي. يلا ما يمشي. يا ما مشي. تعالوا وينكم؟ يلا خمس سيارة ما لقيت الا هاي. شوفوا لنا سيارة ما تمشي. يلا روح. يلا روحوا. هاي السيارة يا شباب هاي كفو. السيارة مال العصابة. انا ود ما حد يشك بيها يا خبرة يا اخي. خبرة بالعصابات يعني. هاي من دعم الحاجة؟ سوق عدل. واحد دعمني. سوق عدل بريع. سوق عدل. طبعا صدقون هاي السيارة مال موتى يحطون بها المقابر. يمكن هاي ورا هنا. ما اقول لك. اه هاي جدي كان عنده نفسها. شوف مرتضى راسه طاخ بالهاي السقف مال السيارة. بس ترى اجونا بالطريق. وين ما ادري وين. اوكي. هي فجر. لا تفجرنا لا تفجرونا بالغلط. جاب السيارة بطيئة. لا تفجرونا. غير انت اختارت هاي سيارة بطيئة. ماكو غير البقات ما يتحرك. ماكو غيرها. روح سوق ما عليك. روح شو بالله الطريق. اي وصلنا شباب. قاموا لا حد يموت. يلا لا حد يموت. روح. اصبر خلاك سيارتهم سريعة يا اخي. والله احنا سيارتنا بطيئة مو هم سريعين. اي والله اي غير انت ما لقيت بس هاي السيارة. ما ادري يا بس هاي اخي تشتغل. سيارة الموتى. ما ادري. امشي. اخرب الماطور. روح وصلنا. روح الجو تمشي. يلا ننزل ندفعها. يلا روح. يلا سلام. هاي من هاي. موت لك. يلا خرب. يلا روح اطبق. ها شنو؟ روح اطبق. ما تفتر. نزلوا. شو نزلوا. كافي. اظن يسوق اردفتهم. منو قاعد يسوق؟ سلام. صدق كذي غير وصلنا. قلت له السلام. وصلنا. يلا ركضوا. شوف الدم. شوف الاثار. اخيرا خلصنا اول. يا جنطة شبيها. ما ادري. كفو يا بأسلارة بشوارب. شوفوا هاي الجنطة على مود نجيب هاي الكارتات. شوفوا هذني كل هذا التعب على مود ذني الثنين. يلا شباب جاهزين. راح نروح. جاهزين. يلا ليتس جو الى السيارات. يا رب تمشي. سيارات حطيت لها بنزين. انا خليت لها بنزين. انا متاكد يعني. خليت لها بنزين. يا رب تمشي. قبل شويه يا رب تمشي. البازخانه. ما تمشي كركي. انزل. انزل كركي. ما تمشي الباترة قاعد. قبل شويه كنت بالبازخانه انا. انتم ما تمشي سياراتكم؟ يب لا. يا اخي غير تخلونها بنزين. هاي تمشي. هاي اثنين واحد يجي. تعال يلا مرتضى. انا اركب ويا مرتضى.
يلا واحد يجي جاي، واحد يجي جاي، واحد يجي جاي. يلا باي. يلا انتظرونا. شو اسمه، بيتر ومرتضى بسياره وانا وكركي بسياره. يلا يلا قدام. شو بلط- مرتضى روح بصفهم خلف ايش تايراتهم. لا اقعد اقعد اقعد. الطريق طويل شباب. طويل والله. اوه طويل. يا ليل. بعرعر. يلا شباب وصلنا. يلا قدام. يلا. وصلنا قتلوهم. الله اكبر. قتلوهم. طبعا خططنا عندكم. شو اسمه، يلا قدام قدام. جبنا الكورمه لان شويه تحمينا. مشت الكورمه. يب يب. جبناها دفع. يلا وينهم؟ هذول جوا. هي بس صبر صبر. اسف ماشي هذول. ما عليك ما عليك. يلا الله اكبر. كتوم نطب لهم جوا. يلا عدسوهم. نطب لهم. يا اخي روح انزل روح رجع انزل. السيارة المقاتلة اسمع الهورن. هاي السيارة مقاتلة حلو. جناكم. طبت إلا السيارة صحيح. المدرعة. وين اقتل قد ما تقدر. موت قتلهم كلهم. تركيز يا أوكي. شباب. موت واحد مات حلو كلش حلو. اوكي كفو صدق بالعيال بس واحد بالعيال. مات سلار. لا حرامات. صان 10. اوكي خلصوا طيارة يا كلب. خلصوا. وين الطيارة اكو هليكوبتر فوق انا. وينها؟ فوق لا أنا. هاي ويانا. ويانا. صعدوا بالسيارات المدرعة. انا ارد ارمي. صدق انا هاي سيارات السيارة مدرعة. مدرعة. انا ويا مصطفى. خاف ما يلا تمشي. مصطفى. إيه، يلا مصطفى. يلا كفو صعدوا. افجر الكورة. لا بيتر لا يلا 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 نشوف. اكو هليكوبتر ضدنا مو هون. وينه بنزين مامي. لا هاي شنو؟ شو بالله خلنا ننزل اسوق. هاي ابقى وراي اي تمشي تعال صعدوا واحد يصعد وياك. كركي وياي مرتضى. واحد يسوق ماتي واحد يسوق واحد يلا يسوق. يلا هسه تطلع واحد يسوق. هسه تطلع ما تمشي مال الشباب. يلا كركي دوساتش اطلع من السقف. ما يقدر ما بيها مرتضى اصلا ما. ما بيها. ها مرتضى وينهم؟ تمشي. اي مشت. قاموا يقصفونه. قصفونا. كركي اطلع من السقف من الفتحه. ما عندنا اسلحه. ما يقدر اطلع من الفتحه دوس اتش. ما يقدر قاعد ادوس اتش. ما يقدر مصطفى. لك يطلع شنو ما يقدر. ما أقسم بالله يقدر قاعد ما أدوس بيها إتش. بكته فوق. يا ها صدق ما بس بيها بكته. مالتنا. يلا انا وراك إي. مرتضى. يلا صفيهم. يلا تعال بيتر قدام. ولا يهمك انا صفي لك اياهم روح. كلهم. مصطفى تعال قدام. مصطفى احسن. شلون قدامك غير انت قدامي انت تحميني. مو احنا ما بي شنو هالسيارات هاشمين. منا مصطفى منا. لا قبل شنو منه. قبل. قبل يابا قبل. خاف كل واحد مكان. يلا روح لا، نفس البكان، نفس البكان. اسف انا غلط رميت. لا. مرتضى راح اموت. ايش سويت؟ بيتر موتوني لا تحرك. عادي عدنا نروح بيتر جاك أوكي. بيتر. عدنا نروح يلا. روح تعالي بالله نزلت الطريق. بالغلط. مع طريق شطوله. وقعد راح اموت. اوف صديق والله بعيد. اركب. يلا سريع. اكو واحد. اوكي خلصناهم بس واحد جوا عادي. هذا ذاك. يلا جو. يلا كفو شباب قلت له مرتضى. كفو اي ذاك هرب. إي. ذاك اي يلا نزلوا افهم وصلنا. كفو شباب كفو عاشتيتكم. وصلنا الله. وصلنا. اوكي ما عليك تعالوا. طلعها. تعال جيبوه. يلا تعال جيب السيارة. انا ما لابس أعطيه قناع هذا الهدوم مال الطريق الناس. كله. هي لا تدعمني يلا هلا كسرت الباب عادي. كفو. ها وين صعدت كركي؟ يلا شباب الخطوة الثالثة نروح نجيب الطيارة. يلا جاهزون؟ يلا قدام. يلا إلى السيارات. احلى شيء همين السيارات ما تمشي. يا رب تمشي. انا تمشي. اتذكر حطيت لها بنزين قبل شويه. اتذكر سيارتي شحنت. وانت ليش تصعد بسيارتي يعني؟ انا مو تمشي. تعال مستوى يلا كركي. هاي ايش ما بيك؟ مشيتها والله بس خل واحد يمشي سيارتي. دعمتني. بس يمشي يلا. ويوقف. يلا والله والله. تعالوا يانا بالكورمة. شوف الباب هسه شلون راح يحميني الباب. طيارته مرتضى. شلون اكت لك هسه انا صعد لي ورا ما له علاقه. والله بلا باب. هاي اقل طلقه. سد الباب سد الباب كلكم. مشوارهم. سد الباب. شوف مصطفى شكله. يا اخي شو اسوي شوف. نروح نقارب. اي يب حرب. حد يزور. هسه حدد لك. مصطفى والله. والله شباك الجو حار. بعيد
يا شباك انا فاتح الباب يا شباك اصلا الباب مفتوح. اوكي وصلنا للقارب. وصلنا عشان شنو مرتضى وصلنا نزلني نزلني ما نزلني، اريد ما اريد نزلني. وصلنا على المرة نزلني. اللي ها شنو هاي؟ برافو. شلون وقعت؟ نزلني. هي طلعوني مرتضى قاعد يوقع صعدنا طلعوني بالنهاية. طلعوني. نفسك مصطفى طلعك نفسك. يلا شباب الى القارب، يلا كلكم تعالوا كلكم. يلا يا نلبس أي اقنعه أي. لو ما نلبس؟ لا لا نلبس. مو هسه مو هسه. يلا بيتر ايش قاعد تسوي؟ شو أرض ما السوقة. يركب ليش ما يركب؟ اصعد للقارب. جاي شفص بالطين. يلا يمشي القارب لا تقول لي مخلص بنزين. اي يمشي دقيقة يمشي خل يمشي. اجي خل يلا اجي. الحمد كركي. لله يمشي. يلا يلا اصعد يلا سلام. كركي ايش قاعد تسوي؟ وين يلا. نروح؟ روح والله ما ادري روح أنا انا المنطقة خبير الصراحة. سايق انا سايق روح. ولا روح هناك يهمك. روح هناك. نروح على اليخت. هذيش يب. طيارة. ها راح ناخذ الطيارة على اليخت. سمعت عظمة واحد انكسرت منه. اوكي روح ما عليك روح شوف الامواج. اي والله هذا القمر. اوه هاي الطيارة اوه راح انطلقت. يقصفنا راح يقصفنا. لا مو يمنا. ها شنو قام يطيرن يمكن لا اكو حد هواي. يبي. احنا لازم نبوق وحده مو. يب اي يب يلا وين بنسى. الوحدة تكفينا أربعة؟ لبسوا شوف، ققنعة شوف. ققنعة ققنعة لا بدون اقنعة بدون ققنعة. منا اي ادخل هنا ادخل منا يلا جاي. فرها. عدل بيتر. فر عدل شنو هي تريلي فر. صعبة ترى. يلا وصلنا. ها اصعد يقول اصعد. دوس جي نازل صدق كذب. ها يلا استعدوا. يلا. لا نزلت بالمي. دوس جي بسرعة. اوه ذولا موجودين الناس. دير بالكم انا لبست صناعي. يلا الله اكبر قتلوهم الله اكبر. موت كفو روح دق الانذار. دق الدار مع عبار. حلو روح انذار. اوكي اصعدوا الدرج يمكن. خلنا امشي منين نروح؟ اقول شو ما يركض لعب هي. حتى أنا ما فوق يركض. فوق فوق. يلا شباب يلا وين هذا فوق ورع باب موت، مسدود. موت اوكي ما لك شو لاعب يفاهي كلش. ادب هي. نفسي من الثاني مكان ليش؟ ما ينزل. هي احموني شباب احموني. بس خل اكل اوكي فول دمي يلا بس خلاك اني همين راح اموت. اوكي وينهم؟ موت حلو مصطفى انت مو طالع سفري. يلا شو اموتهم احنا كلهم. بطيء مصطفى. اصعد فوق شنو بطيء؟ احنا بطيء ما نركض. يمكن لابسين إيه، دروع كليت، انتم. كليت. اعتقد لابسين دروع اعتقد. يلا هي ادرع لابسين قدام صدق. هاي بس اركض هم زين. ايش سويت انا؟ صعدت وراح ارجع انزل. صعدت ونزلت. اي يلا لازم شباب. نروح له. وين لا، شو منا مصطفى على السفرة مصطفى. الصفرة وين صايرة؟ رجعوا وين صار؟ رجعوا شباب رجعوا. منا يلا روح. انا من قاعد ترمون. هيان لقيته. كفو يلا تعال يا أوكي. خل افوت. اوكي قلت لا وصلت الاخير. اوكي هسه لازم نروح للطيارة. نصعد فوق يمكن منها. من هذا واحد موت الثاني. حلو وفي جوا حلو حمود بس خلاكل اوكي فولت يلا يا شباب طلعت برا. موت حتى برا. ايوه هو برا غير ناخذ الطيارة. من اكو هذا الورع موت. راح اوكي اموت خلاك يلا سناك. يلا حروح اخذ الطيارة. راح اروح اخذ الطيارة. يلا لا حد يموت شباب. هي يمكن لازم متت نفجرها. لازم نفجرها. لا لازم نفجرها. ناخذها لنا. اوكي انتبهوا بعد ان نروح وحده. هي منين اطلع اني؟ ترى من الطياره اكو حراسه مو طبيعيه. راح اخذ طياره اني. يلا خذ. يلا اوه دقت غاره. كركي اصعد هنا اني هنا. يلا هاي طيارتي. ها بيتر طيارتي هاي. روح شوف لك غير وحده. روح شوف لك غير طياره. يلا كذر يلا يا رب تمشي. اي تمشي حلو إيه. والله خل اشوف مالتي تمشي. طيارتي تمشي. يلا وينهم؟ ما تبي تمشي. وينهم؟ هسه اقتلكم اياهم كلهم.
كلهم. اسكيب ذا هايدرا. ها انا راح اروح اودي الهايدرا. ايه حنوصل هذا المطار ساك. شفته. زين اقول لك وين انا لازم اخذ؟ هنا. وقفها على النقطة، وقفها على النقطة. يلا مرتضى وقفها. طب هو جوا قصدك؟ اي وقفها. يوبي يوبي يوبي. عود. اوكي نفتح التايرات، تايرات مفتوحة ولا هي لا؟ عود لا تروح. هي قوي. اوكي لا حد جيتكم يجي يفوت جيتكم بيها. جيتكم جيتكم اعبر مرتضى اول شيء، جيتكم اعبر جيتكم. التايرات ما انت محتاج يعني. أوه. بالدبليو وصلت أيوة. وصلت. امشي. هي لا حد يشاف يا بالغلط شباب. بالغلط. يا غلط وصلتك ها كفو شباب. كفو. حلو بالغلط حلو وصلت حلو. الكركي. اخيرا وصلنا نحتاج بس والله وحدة أخيراً. احنا مو 4، بس وحدة نحتاج. أي. المهمة إيه، بس الأخيرة. واحدة. اي يلا هذا جا صاحبنا شو يسولف؟ حلو قاعد تحكي يتفحصوها. شلون راح شنو؟ نقدر ننقذ ستيف. هاي إيش طلعوا؟ إيه، ستيف شنو؟ ايش طلعوا؟ شنو هذا؟ محرك شنو هذا؟ لا يا يا محرك محرك. ما ادري ترى شنو. طيارة. اخذوها خلوها بس وش ماكم؟ شو عدل؟ شوف وجهي شوف وجهه. شوف وجه مرتضى، وجه مرتضى اكثر واحد يضحك. طبعا انا هذا الاشقر يا شباب. ها طردنا قال يلا روح لبيتكم يلا استراحوا. طشروا. يلا بيتر تعال يلا بيتر يلا، تعال يلا. يلا اصعد. يلا يلا. يلا. بيتر دمك ناقص بيتر يا يلا يا معود مو يلا. دمي درعي. روح راح احدد لك. اوه بعيدة راح نروح للمطار. يلا روحوا. يلا روح. طاب تركي. هاي جواب هجومنا. يلا وصلنا الله اكبر. يلا الله أكبر. لهم. موت يعني على راحتكم. اوكي انت إيه، غير إيه، تثبت إيه، شلون نقتلهم غير تثبت. لا خلينا نروح على شنو؟ المنطقة اللي ماشيين عليها. خلينا نقتلهم تركي خلينا نقتلهم واقف عندنا كارما. يلا عندنا كارما. اوكي روح اوكي جت طيارة هليكوبتر حلو كفو يا شباب. روح يلا روح للهليكوبتر روح للهليكوبتر. يلا ما سويت اللي من هنا؟ بي وقعت. اي وقعت الهليكوبتر. مو منا روح. من على يمنا. كل ما ترك بنص علي اي يمنا، من يمنا، النص منا. أي، روح. موت كركي هذول لازم يكتلهم كركي. لا لازم نقتلهم هسه بس خلينا نوصل ونقتلهم راحتنا. راح نتفجر. كوركي صدق كذب كيفك. هاي الفالكي. يلا ضربوهم. اوكي انت بس اثبت شلون نثبت. ثابت. روح يلا اوكي موت انت بعد ورانا شوي. اوكي لا تتحرك. غير صاروا لا ورا. تتحرك سلار مركزين. حلو بقى واحد يم الطيارة. وين؟ واحد يم الطيارة اكو. يبتدى يركض. وراها دخنت لا ترمون عليها دخنت. والله. يا وين زي سوق. واحد ورانا فوق انا نزلت انا. اوكي يلا انا حسوقه. هاي يلا. واحد فوق ذاك موت لك وين قاتل. اوكي يلا شباب يلا كل واحد مكانه. يلا خلاص على الدقيقة. من الساعة. قاعد يختار ها. اصعد كركي اصعد. صعدتوا كلكم. يلا إيه. طيارات جتنا. يلا اجتنا طياراتنا. كفو شوف شباب. الهاونات. الله اكبر. يلا. شوف البيكي. اوه شنو هاي. بس حدد لي مكان افجر لك يا عقيد. هليكوبترات اجوا ضدنا. لك شو هيدا. لك عقيد ابوسك عقيد. دير بالك من قدام. روح واحد دخنت تعال الطيارة. تعال. ديروا بالكم يلوحونا ترى دخنت. شوف الدخان والله. بس دليني. وينهم بس وينهم. مبينين اكو واحد على اليسار. هليكوبتر على اليسار اكو. هذا خرطت. اي كفو كركي. والله النقطة قريبة اوه والله بعيدة. روح شو إيه، رموهم. حلو. أمان مات. لا ما بعدهم. اي قتلوهم. شنو
منو لازم هاي الباكيتة؟ واحد قدامنا، واحد قدامنا مباشرة، واحد قدامنا مباشرة. وينه؟ بصفنا صار، بصفنا صار، بصفنا. ما قاعد اشوف. ما اقدر ارمي اللي بصفنا. صاروا ورانا، صاروا ورا، لازم نفجر. انا بس ارمي القدام. لازم نفجر. فجر كفو. حلو حلو، بقوا اثنين، بقوا اثنين. ايه المهم المهم. بطل خليك مصطفى. خلنا نوصل، هم يجون ورانا، ايش فيك؟ بعيدين بعيدين شوي يقربون مني. يلا يلا الوحه مره. مصطفى دايس لها غير راكب. لازم بالجبل. لا مو بالجبل، قبل الجبل هناك. يلا يلا. مصطفى ديسترويد بوليس هليكوبتر مصطفى. ايه لازم يلا نقتل اول شيء. يلا، هم يجون، هم يجون. ايش وي ليش اجا وصلوا. اخرط برا. يلا اجوا. هلا بيهم. اجوا. اي كفو كفو، فجروا. موت. اي مصطفى لف شوي مصطفى لف شوي. اوكي. ايه شو قاعد يتفجر. اي تفجر هذا يمكن خلاص. اي حلو، بعد واحد. حلو شباب. اجوا هواي، جو بعد ثلاثة. مصطفى انزل. انزل اهبط. ايه اهبط. بخاف يقتلونه. عادي والله ما عادي. ادري. يلا قاعد يلا. يقول لك كس ديستراي ما يصير تهبط لما تفجرهن. خلينا لازم نشوف نفجرها. هم بعيدين على ما يوصلون. خلينا نهبط. هذا واحد يلا فراها مصطفى. اي غير نهبط شلون يعني نبطل؟ واو رهيب الفالكري. هاي لو فتوها علي. ثواني حلو. اي كتلو حلو فجرت. حلو. وين النقطة؟ هاي النقطة. اوكي يلا بشويش. اي هو بشويش. ايه صبر بس صبر علي. صبر. يلا. كده مصطفى يلا ما يصير. تقدرون ترمون منها، تقدرون عادي. لا مصطفى انا ما اقدر ارمي. انا ما اقدر. انا اقدر. طلع القاذف شوف سلام. ايه بالقاذفة، خلي يجون. هم راح يجون وحدهم. بعيدين يجون. اوقف، خلي اضرب السايق بالقناص اجيبه. والله حتى ما تبين الهليكوبتر. والله بس يتقربون وانا هاي بعد ادعسهم. اوكي موت. شوي خلي ارتاح السلاح. قاعد ارمي على السايق. اوه جبته؟ جت بي؟ لا بعيدة لازم تقترب. اي كركي استلمه. اي اقدر اضربه. تفجر. حلو وقعنا. بعد واحد. هذاك قاعد خلينا يشوفونه. ننتظره هو يجي. لا وين ما اشوف. والله بعيد. ابعد من النمله. وينه؟ بعيد كلش. ليش بعيد؟ يلا قبل ما يجي خلينا نسولف. شلونك يلا. مصطفى؟ هلا. لا الحمد لله انت شلونك؟ استغفر الله. ايه غير وصل. يلا تعال. كفو. فجرة. يلا. فجر. وصلناها احنا اصلا عن النقطة هي. أصلاً عن نقطة. هاي ايه اوكي يلا انزل. موصليها احنا عن النقطة، بعد شي يريد. اي هاي. هذا. هلا. اجا منو هذا؟ هذا صاحبنا. انا جدو. اوكي شباب، لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله عجبكم الفيديو، عجبتكم المهمة. اذا عجبكم الفيديو اضغط لايك واشتركوا بقناتي وقنوات الشباب بالوصف. ايش قاعد نسوي؟ استغفر الله. لا غضوا تالي. يلا مع السلامة.